السلام عليكم ومرحبا بكم أعزائي التلاميذ في واحد séance numéro 1 concernant la leçon l'équation d'une droite. دونك عندنا هنا واحد لابليكاسيون باش نكونوا مفاهمين. هنا خدامين في واحد الغوبير orthonormé bien sûr OIJ en considérant les points ou bien soit les points A, B, C. عندنا A les coordonnées ديالها 2 moins 3, le point B les coordonnées moins 1 2 و C le coordonnées ديالها moins 4 1. اش كاين les coordonnées par exemple il درت هنا A 2 moins 3 هادو les coordonnées ديال le point A c'est-à-dire XA اللي هو l'abscisse de A هو 2 و YA c'est-à-dire l'ordonnée de A هي moins 3. d'accord. Donc هنا la première question déterminer حنا غنديرو في هاد la science l'essentiel باش غنبداو. Donc déterminer l'équation réduite de la droite AB. Donc l'équation d'une façon générale, l'équation réduite de la droite AB s'écrit sous forme y égale à m x plus p. وكاين اللي كيدير y égale à ax plus b. C'est-à-dire l'écriture ديال l'équation réduite ديال واحد لا droite راه هي لا فورم ديال واحد لا فونكسيون اللي هي افين f de x égale à ax plus b. هذه فونكسيون افين. دونك هنا y هي f de x. d'accord. دونك قلنا لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال واحد لا فونكسيون اللي هي افين سو فورم دين دروات. دونك هذه راه ايكواسيون دين دروات. دونك هذه هي ليكواسيون ريدويت دون دروات. مزيان. اعطيني واحد ليكزامبل. نعطي واحد ليكزامبل. باغ اكزومبل y ايغالا موان 2x بلس 3. هذه ايكواسيون ريدويت ديال واحد لا دروات. ناخذ شي اكزامبل اخر y ايغالا موان 7 sur 2 x بلس 5 sur 3. هذه تاني واحد ليكواسيون ديال واحد لا دروات. مزيان. دونك من خلال هاد لا كومباريزون بين هاد ليكريتور وهاد ليكريتور اشنو كنلاحظوا بان y كاينه x كاينه. دونك x و y دائما هادو كاينين في واحد في ليكواسيون ريدويت ديال واحد لا دروات. دونك شنو اللي كيتغير هاد m و p. هنا m ايغالا موان 2 وهنا p ايغالا 3. هنا m ايغالا موان 7 sur 2 وهنا p ايغالا 5 sur 3. دونك قبل ما ندخلوا في التفاصيل انا قلت لكم باش نكونوا واضحين بان كاين اللي كيدير هنا ام اكس زائد بي وكاين اللي كيدير ا اكس بلس بي. هادو بحال بحال. دونك هاد ام اش كيتسمى الكوفيسيون ديريكتور دو لا دروات. ام ولا او بيان ا هادو بجوج كيتسمى لو كوفيسيون دو لا دروات. coefficient directeur de la droite. Voilà. Alors, pour cette application-là, on a besoin de trouver la valeur de m et la valeur de p. Premièrement, déterminer ou bien calculons m, c'est-à-dire le coefficient directeur de la droite. Donc, شنو هي الطريقة باش كنحسبوا m؟ C'est très simple. m égale à سميت هاد لا دروات ا بي. ام كنديرو y بي موان y a sur x b موان x a. بحال قلنا l'ordonnée ديال لو بوين b موان l'ordonnée ديال لو بوين a sur l'abscisse ديال لو بوين b موان l'abscisse دو بوين a. كيما قلنا الا بغينا نلقاو مثلا لي كوردوني دو فيكتور ا بي كنديرو x b موان x a وهنا كنديرو y b موان y a. دونك m ايغالا كنحطو هذا هنايا سور هذا تيجي لتحت هنا. دونك هذا على هذا هو ام هو الكوفيسيون ديريكتور دو لا دروات. الوغ دابا غنديرو لابليكاسيون نيميريك y بي. ها هي بي y ديالها شحال 2. غنحطو هاد الموان y a ها هي ا y ديالها موان 3 مع هاد الموان تولي بلس 3 سور x بي. ها هي بي x ديالها شحال موان 1. هاد الموان كنحطها هنا شحال x a ها هي a x ديالها شحال 2 ايكال
2 plus 3 هي 5 sur moins 1 moins 2 هي moins 3 égale à moins 5 sur 3. Voilà, حنا لقينا le coefficient directeur de la droite AB, c'est-à-dire M. لقينا moins 5 sur 3. Donc هاد l'équation réduite شنو غتولي؟ غتولي Y. Alors Y égale à, donc on va remplacer M par sa valeur, c'est-à-dire moins 5 sur 3 X plus غتبقى لنا P. Donc d'abord غنمشيو نحسبو P. كيفاش كنحسبو P؟ Donc d'abord Y عندنا égale à moins 5 sur 3 X plus P. Et P كيفاش غنحسبوها؟ Calculons P. غناخدو واحد لو بوان qui appartient à cette droite là, c'est-à-dire la droite AB, وغنعوضو les coordonnées ديالها في هاد l'équation réduite. هنا عندي واحد لو بوان qui appartient à la droite AB. كاين عندي A وعندي B. غنختار واحد لو بوان. قلنا A appartient à la droite AB. كاين اللي غيدير A كاين اللي غيدير B بجوج صحاح. Donc قلنا A appartient à la droite AB, c'est-à-dire هاد Y وهاد X غنعوضوه بلي coordonnées ديال A. Donc هنا غنديرو YA. Donc YA égale à moins 5 sur 3 fois XA plus P. Donc هنايا عندنا هذه équation غنعوضو YA عرفناها XA عرفناها غنعوضوها وغيبقى لنا واحد لانكوني اللي هو P. Donc YA ها Y ديالها هي moins 3 égale à moins 5 sur 3 fois XA شحال ها هي A X ديالها شحال هي 2 plus P. دابا كيبقى لي الكالكول moins 3 égale à moins 5 sur 3 fois 2 هي moins 10 sur 3 plus P. هنا عندي moins fois plus هي moins 5 fois 2 هي 10 3 fois هنا عندي 1 هي 3. هادي غنجيبوها لهنايا غتولي moins 3 غنجيبوها هادي لهنا شنو غتولي غتبدل لو سيني plus 10 sur 3 égale à P. هنا غنوحدو المقامات وغنديرو égale à P. donc moins 3 fois 3 هي moins 9 plus 10 moins 9 plus 10 هي 1 sur 3 égale à P. Et voilà la valeur ديال P. Donc هاد l'équation réduite اشنو غتولي؟ غنعوضو هاد P. D'où l'équation réduite de la droite AB, كنديرو AB entre parenthèses 2 points. C'est-à-dire il s'agit d'une droite. Y égale à moins 5 sur 3 X plus moins 5 sur 3 X plus P. P est 1 sur 3. Et voilà la réponse de cette question. Voilà. Donc كيف قلنا هنايا l'équation réduite ديال واحد لدروات AB s'écrit sous forme Y égale à mx plus P. خاصنا نلقاو M وخاصنا نلقاو P. M هي الطريقة باش كنلقاوها. دونك من بعد ملي كنلقاو M هذيك كنعوضوها ها هي وكتبقى لنا P. P كيفاش كنلقاوها دائما في واحد لو بوان كي ابارتيان ا سيت دروات لا. هنا عندي لا دروات AB سوا غناخدو A سوا غناخدو B بجوج غيعطيوني نفس النتيجة اللي هي P égale à 1 sur 3. Et voilà l'équation réduite de la droite AB. Passons maintenant à la question numéro 2. Alors, concernant la deuxième question, déterminer l'équation de la droite, l'équation réduite bien sûr, de la droite D qui passe par le point C et parallèle à la droite AB. Donc, on a l'équation réduite de... réduite. Donc, on a l'équation réduite de la droite D s'écrit sous forme D, c'est-à-dire la droite Y égale à toujours mx plus P. Ou bien ax plus B. C'est la même chose. Donc, mx plus P. مزيان. هنا خاصنا نحسبو calculons M. Donc, calculons M. كيفاش هنا غنحسبو M؟ سميت هاد لاطروات. هاد لاطروات سميتو D. ولكن كيفاش نحسبو M؟ ما عنديش هنايا دو بوين هنايا باش لي كوردوني ديالهم يعني من هاد لاطروات باش نديرو Y شي حاجه ناقص Y سيغ بحال هاد الطريقه اللي درنا في M. نو غنستعملو المعطى ديال باراليزم. هنا عندي باراليل. اشنو تيقول القاعده؟ الا عندي دو دروات كي سون باراليل alors le coefficient directeur ديالهم بحال. نعاود الا كان عندي دو دروات باراليل par exemple عندي دلتا 1 parallèle à delta 2
c'est-à-dire هاد الكوفيسيون ديال هاد دلتا الكوفيسيون ديريكتور ديال هاد لا دروات دلتا 1 c'est-à-dire ها الكوفيسيون ديريكتور ديال دلتا 1 غيساوي لنا الكوفيسيون ديريكتور ديال دلتا 2. اذا هذه قاعده الا كانوا باراليل. مثلا عندي دلتا 1 ليكواسيون ديالو هي y ايكالا موان 3x بلس 4 باغ اكزومبل. دلتا 2 هي y ايكالا بويسك هنايا دلتا 1 و دلتا 2 سون باراليل، هادو باراليل، يعني هاد الكوفيسيون ديال دلتا 1 غيساوي لنا الكوفيسيون ديال دلتا 2 سيتادير حتى هو موان 3x. هنا واحد لو نومبر اخر. المهم راه عندهم نفس الكوفيسيون الا كانوا باراليل. هنا شنو عندي في لا كيستيون؟ ديتيرميني ليكواسيون ريدويت دو لا دروات دلتا دي بلوتو كي باس باغ لو بوين سي اي باراليل. هادي هي اللي غتعطيني ام باراليل، باراليليزم. دونك اشنو غنديرو؟ عندنا اشنو عندنا دي باراليل ا بي. دونك لو كوفيسيون ديريكتور ديال دي غيساوي لنا الكوفيسيون ديريكتور ديال ا بي، غيتساويو بحال بحال. علاش؟ لانهم باراليل، سون باراليل. هنا عندنا الكوفيسيون ديريكتور ديال ا بي، ها هو ديجا حسبنا هنايا. كوفيسيون ديريكتور هو موان 5 sur 3. ها هي لا دروات ليكواسيون ريدويت ديال لا دروات ا بي. ها هي ام سيتادير ها الكوفيسيون ديريكتور ديال لا دروات ا بي. اذا هنايا ام دي ايكالا شحال ام ديال ا بي؟ هي موان 5 sur 3. الوغ لا دروات دي ليكواسيون ديالها ولا ليكواسيون ديالو هي y ايكالا موان 5 sur 3 x plus p. دونك عندهم نفس كوفيسيون ديريكتور اللي ستاتي موان 5 sur 3. غيبقى لنا دابا بي. كيفاش غنلقاو بي؟ لا ميم شوز توجور. باش كنلقاو بي اشنو غنديرو؟ غناخدو واحد لو بوين كي ابارتيان ا سيت دروات لا. سميت هاد لا دروات دي. غنقراو الجمله ديتيرمين ليكواسيون ريدويت دو لا دروات دي كي باس باغ لو بوين سي. اش كيعني باس باغ لو بوين سي؟ سيتادير لو بوين سي ابارتيان على دروات دي. اذا هذه هي هذه هي الطريقه باش غنلقاو بي. دونك كالكولون وهما راه كيعطيوكم معطيات دائما باش تخدموا. كالكولون بي. كيفاش غنلقاو بي؟ غناخدو واحد لو بوين كي ابارتيان ا سيت دروات لا. اون سي لو بوين سي ابارتيان على دروات دي. دونك اشنو غنديرو؟ دونك هنايا هاد ليكواسيون ريدويت ديال دي غنعوضو y ب y سي وهاد x ب x سي ومن تما غنلقاو بي. دونك y سي ايكالا موان 5 sur 3 x سي بلس بي. دابا غنعوض شحال x سي؟ ها هما سي الاحداثيه ديالها. لي كوردوني ديال سي هي موان 4 1. ها هي y سي هي 1 ايكالا موان 5 sur 3 فوا شحال x سي؟ ها x سي موان 4 plus P. Donc 1 égale à moins 5 sur 3 fois moins 4 هي 20 sur 3 égale à P. هنا هاد 20 sur 3 غنجيبوه لهنا غتولي 1 moins 20 sur 3 égale à P. غنوحد دونك قلنا هنا غنوحدو المقامات. دونك هي ندير هنا sur 3 1 fois 3 هي 3 moins 20 égale à P. 3 moins 20 هي moins 17 sur 3 égale à P. D'où l'équation réduite de la droite D et y égale à moins 17 sur 3 x plus moins 5 sur 3, pardon, moins 5 sur 3 x plus p. Au P il moins 17 sur 3. Et voilà l'équation réduite de la droite D. Passons maintenant à la troisième question. La troisième question, c'est déterminer l'équation réduite de la droite delta passant par le point E, 5 moins 2, est perpendiculaire à la droite AB. Donc, l'équation réduite de la droite delta s'écrit sous forme y égale à mx plus p. Donc, هنا عندنا خاصنا نقلبوا على m وخاصنا نقلبوا على p. Donc, calculons m, c'est-à-dire
le coefficient directeur de la droite delta. هنا نرجع شويه للوراء. كيفاش كنلقاو le coefficient directeur ديال AB la droite AB الا عندي لي كوردوني ديال A وعندي لي كوردوني ديال B le coefficient ديال la droite AB كنلقاوه بالطريقه ديال YB moins YA sur XB moins XA. هذا le premier cas. Deuxième cas, il عندي par exemple D parallèle à AB. كيفاش كنلقى هنايا coefficient directeur ديال D؟ هنا ما عنديش دو بوين هنايا اللي كنعرف لي كوردوني ديالهم، نو كنستعملوا هاد المعطى ديال باراليزم ديال دو دروات، سيتادير coefficient directeur ديال D tout simplement égal à coefficient directeur ديال AB. هذا تيكون عندي دونك ام ديال D égal à هذاك الكوفيسيون ديال AB. troisième cas اللي هي الحالة الثالثة والأخيرة، إلا كان عندي مثلا D perpendiculaire à AB. دونك كيفاش غنلقى الكوفيسيون ديريكتور ديال D؟ هي اللي غنديرو دابا. دونك هنايا كالكولون ام اشنو غندير؟ إلا قريت لي دوني مزيان، ديتيرميني ليكواسيون ريدويت دو لا دروات دلتا باسون باغ لو بوين او. شتي هاد لو بوين او كي ابارتيان ا دلتا غينفعني باش نلقى بي. دونك او كي ابارتيان ا لا دروات دلتا جوست بوغ تروفي بي، باش نلقى هاد بي هادي نخليوها من بعد غنرجعو ليها. دابا بيربونديكولير ا بي عندي هنايا دلتا perpendiculaire à AB هي الحالة الثالثة. دونك اشنو غنديرو؟ القاعدة كتقول يعني M de D fois M de AB égale moins 1 toujours. إلا عندي دو droites qui sont pas perpendiculaires، هنا البرودوي ديال vecteur ou bien coefficient directeur ديالهم égale à moins 1 toujours. إذن هي هاد المعطيات اللي غنستعمل باش نلقى M. غنديرو أون دلتا بيربونديكولير ا AB. انا كتبتها بالرموز، باغي نديرو ام دلتا بيربونديكولير تكتبوها بحال هالشكل ما كاين مشكل. الوغ دونك لو كوفيسيون ديريكتور ديال دلتا فوا لو كوفيسيون ديريكتور ديال ا بي ايكالا توجور موان 1. وغنحط لكم هنا قدامها ايطوال، سيتادير هذه قاعده مزيان. اون هنا في الحقيقه كنديرو دو ميثود، الطريقه اللي هي ديريكت والطريقه باش غنديرو لاناليز. دونك ام دو دلتا فوا شحال ام ديال ا بي عندنا ديجا قبل في لا بروميير كيستيون هي موان 5 sur 3 ايكالا موان 1. هنا عندي ملتيبليكاسيون، هاد العدد الا حولتو لهاد الجهه تولي ديفيزيون، سيتادير ام دو دلتا ايكالا موان 1 sur موان 5 sur 3 ايكالا موان 1 غتبقى. هاد لا ديفيزيون غتولي ملتيبليكاسيون ا كونديسيون نقلبو هاد الكسر هي موان 3 sur 5 ايكالا موان فوا موان هي بلس 1 فوا 3 هي 3 sur 5. دونك ام دو دلتا ايكالا 3 sur 5. دو هاد ليكواسيون ريدويت ديال دلتا اشنو غتولي؟ y ايكالا ام لقيناها ام شحال ديال دلتا هي 3 sur 5. غنديرو هنا 3 sur 5 x وغيبقى لنا لو نومبر بي خاصنا نقلبو عليه. اذا قلنا لو نومبر بي كيفاش غنلقاو لو نومبر بي؟ هي غناخدو هاد او، هاد المعطى اللي عندي او ابارتيان على دروات دلتا، او ابارتيان على دروات دلتا سيتادير هاد الاحداثيات ديال او غنعوضهم هنايا y و x. دونك اشنو غنكتب هنايا؟ غنديرو كالكولون بي on a E appartient à delta. donc توجور الطريقه باش كنلقى بي هي كناخدو واحد لو بوين كي ابارتيان ا سيت دروات لا. دونك اشنو غتولي y هي y او ايكالا 3 sur 5 x هي x او بلس بي. ودابا غنعوض شحال y او هي موان 2 ايكالا 3 sur 5 فوا x او شحال ها او ها x ديالها هي 5 بلس بي. دابا غنحسب هي موان 2 ايكالا هنا عندي ملتيبليكاسيون هنا 5 ديريكتومون غنضرب عليهم هي 3 بلس بي موان 2 هاد 3 غنجيبو لهنا غتولي موان 3 ايكالا بي موان 2 موان 3 هي موان 5 ايكالا بي. دو ليكواسيون ريدويت
de la droite delta هي y égale 3 sur 5x. هنا عندي plus p و p شحال هي moins 5. Donc directement moins 5. Et voilà la réponse de la question numéro 3. Passons à la dernière question, c'est-à-dire la question numéro 4. La question numéro 4, est-ce que G de coordonnées, le point G de coordonnées 5 moins 2 appartient à la droite delta? شنو غندير؟ غنمشي l'équation réduite ديال la droite delta هي هذه. شنو غندير؟ غنعوض les coordonnées ديال G في هاد l'équation هذه réduite. شنو غتولي هاد y؟ غنديرو y G égale 3 sur 5 وهنا غنديرو x G moins 5. إلا لقينا هنايا دو نومبر زعما بحال qui sont égaux, donc غنقولو G appartient à la droite delta. Il a les deux nombres qui sont différents, donc G n'appartient pas. شحال YG? YG هي moins 2 égale 3 sur 5 fois شحال XG? XG هي 5 moins 5. هنا عندي multiplication 5 غتمشي مع 5 شنو غيبقى ليا moins 2 égale 3 moins 5. هنا moins 2 égale 3 moins 5 هي moins 2. هذا شنو كيبان لكم؟ هما بحال donc G appartient à la droite delta. Et voilà la réponse de cette question-là. Alors, غنعطيكم واحد la conclusion ديال هاد la leçon. L'équation réduite ديال واحد la droite s'écrit sous forme y égale à mx plus p. خاصنا نقلبوا على deux choses. خاصنا نقلبوا على m ونقلبوا على p. هنا كيفاش غنبداو بعدا بام؟ كيفاش كنلقاو ام؟ عندي 3 كا، بروميي كا، دوزيام كا، تروازيام كا. مزيان. الا كان عندي كنقلب على ليكواسيون ريدويت ديال واحد لا دروات ا بي وعندي لي كوردوني ديال ا او بي، دونك هنايا الكوفيسيون ديريكتور ديال هاد الدروات هي y بي موان y ا سور x بي موان x ا. دونك هادي ام. وكيفاش كنلقى بي؟ كناخذ واحد لو بوين كي ابارتي ا سي دروات لا، سواء ا سواء بي. دونك هذه بالنسبه للبروميي كا. دوزيام كا الا كان عندي دو دروات كي سون باراليل، اشنو غندير؟ وكنعرف هاد ام دو ا بي كنعرفو. الا كان عندي هنايا باراليل ديريكتومون ام ديال دي ايكالا ام دو ا بي. ام دو ا بي تيكون ديجا عندي حسبته، ام ديال دي راه هو بحال ام ديال ا بي. علاش؟ لانه دو دروات سون باراليل. التروازيام كا و بي الطريقه باش كنلقاوها كناخذ واحد لو بوين كي ابارتي ا لا دروات دي وكنلقى بها بي. تروازيام كا الا عندي دي بيربونديكولير ا بي، سيتادير القاعده شنو كتقول؟ هي ام ديال دي فوا ام دو ا بي ايكالا موان 1. دونك هذه القاعده رقم 3. وكيفاش كنلقى بي؟ كناخذ واحد لو بوين كي ابارتي ا سي دروات لا. Et voilà pour cette leçon. J'espère que vous avez bien compris. C'est une extrême, Inch'Allah.